يلا على أول معركة. رح أعدمك قدام كل الفلاحين. أنا مش رح موت، بتعرفي ليه؟ لأنه أنت عم تصلي. أنا رح أرجع بإذن الله ورح كفي حياتي أنا وياكي. ثورة الفلاحين بكرة. مين؟ بعد الأخبار على LBCI وال LBC.